السلام عليكم، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله لقيتكم كامل لاباس، فرحانات مهنيات. نتوما تشوفوا في ma nouvelle vidéo. نقول لكم اللي جابوا ال BEM كامل مبروك عليكم، كامل الامهات نقول لكم مبروك على وليداتكم، العقوبة للباك ان شاء الله، واللي جوزوا الباك تاني العقوبة ليهم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تعم الفرحة في كل بيت يا رب العالمين. انا كما راكم تشوفوا وليدي راهو جاب ال BEM. نشكركم كامل ونشكر جميع وحده دعات لي وجميع وحده وقفت معايا حتى وبكلمه، يعني دعمتني بكلمه حتى ودعمتني بدعاء. نقول لكم يعطيكم الصحة والعقوبة لوليداتكم. كان يعني فرح ما شاء الله، ما كنت يعني متوقعه، بالرغم من انه وليدي نهار اجتاز شهادة التعليم المتوسط كان مريض، يعني من السبيطار للقسم. ما كنتش متوقعه النتيجة هذه، والحمد لله يا ربي اللي فرحني. وان شاء الله كما يقول لك النجاحات اكثر ان شاء الله للباك تاني. ربي يوفق كامل وليداتنا ويفرح كامل الامهات بحالي يا رب. كما شفتوا الفرحة الحمد لله، يعني الحباب جاو كامل هذاك النهار فرحوا لي، يعني كنت مازال ما درتش قهوة، مازال جاو كامل هذاك النهار. الفرحة يعني عمت في البيت، الحمد لله يا ربي. عليها يقول لك وقت الشدة والضيق يبان الحبيب والصديق ولا العدو والصديق. وانا الحمد لله يا ربي، يعني جميع وحده يعني ما كنتش دايرتها في بالي فرحت لي وجات لي هذاك النهار، الحمد لله يا ربي. Voilà راني شاركتكم بالرغم من انه الفيديو retard شوية، والحمد لله قدرني ربي وحطيت لكم الفيديو في اقرب وقت. الله غالب البنات مع الخدمة مع راكو تعرفوا. ان شاء الله راني رايحة ما نطولش عليكم ونحط لكم مرة على مرة الفيديوهات فقط. نتوما شاركوا الفيديوهات كامل لحبابكم، الجروبات اللي عندكم، نعاودوا نحيوا القناة من يعني كيما نقولوا من الصفر ان شاء الله يا ربي. وهنا شاركت معكم اللحم مفور كيما شفتوا وجدتو. Voilà كنت جبتو من ال congélateur، ديجي فرا قطعت له الحبيبة حار، حبيبه بصل، حبيبه طرشي، les épices، الملح، فلفل الكحل، الكركم وزنجبيل و épices مخصص تاع اللحم تاني اللي راح يزيد لي البنه على بنه. هذا الفيديو كنت درته من قبل البنات وباش نحطو لكم، والله ما قدرني الوقت. حطيته لكم juste مع العيد وما كتبش ربي باش نحطو، يعني باش ندير المونتاج وندير حاجة ماشي سهلة. راني حطيته لكم اليوم بالرغم من انه متاخر، mais على بالي بلي كاين بزاف اللي يحوسوا على الوصفات هادو، خاصة اللحم المفور اللي كانت قالت لي عليه واحد المشتركة، قالت لي يعني مشتركة وحبيبه en plus de ça، كلاتو عندي وقالت لي من الاحسن انك تحطي لنا الوصفة في القناة هكا نستفاد انا ونستفادوا كامل عليها. Voilà هنا زدت حطيت la moutarde. هنا اللحم هذا من الاحسن انكم ديروه من قبل، تحطوه au moins جوج سوايع يتشرب les épices هادوك مع البصل مع يطلق يتشرب مليح، راح يزيد يجيكم بنين اكثر. هاد اللحم تاني حاولوا تدخلوا الموس هكا الداخل باش يدخل لكم كامل les épices الداخل. عندي هنايا تاني سنينه تاع الثوم، يحب الثوم تاني يجيكم ولا اروع. ديروا له شوية زبدة ولا شوية تاع الزيت نتوما واش حبيتو، خاصة اللي عندهم الكوليسترول، اللي راهم يديروا في الريجيم، اللي هاد الوصفة بزاف بزاف تساعدهم. والقليان بزاف ماشي مليح، ودوك خاصة الصيف البنات مليح مليح واحد يدير عفايس هكا مفورين. دوك مع سخانة هذا واش يليق غير المفور. هنايا بعد ما حطيته في الفريجيدار وتمارينا ليه مليح، جبت ال papier cellophane كيما راكم تشوفوا، ولا voilà راني فتحته كما راكم تشوفوا، ونحط ال morceau تاع اللحم هكا الداخل، وديروا له شوية تاع les épices، عفوا البصل وهذاك الطرشي والحار اللي قطعناه. تقدري تستغناي على الحار، انا comme حنا ناكلو كامل الحار، même ولادي ياكلوه، تما ديما هذاك الحار ندخلوه في الماكلة تاعي، ما نقدرش نستغنى عليه الا غالب. نتوما يعني في بلاصة الحار ديروا غير الطرشي برك، تقدروا ديروا الطرشي هذاك الملون اللي يجي احمر وخضر، راح يجيكم بزاف شباب يعني، ويشبح لكم الطبسي تاعكم والمائدة تاعكم. اللي راهي تشوف فيا لاول مرة نقول لك اختي العزيزة مرحبا بك في القناة، تشترك في القناة وتعبز على زر الجرس هكذا باش يوصلها كامل جديد ديالي. على بالي كاين هنا بزاف مشتركات. بعثوا لي قالوا لي يا ام ليث ما كيش تحطي لنا روتينات، ما كيش تحطي لنا. نقول لكم البنات في اقرب وقت ان شاء الله، هذا الصيف ان شاء الله راني رايحة نحاول نحط لكم شوية من الروتينات. على بالي عندي شحال ما درت لكمش، وعلى بالي بلي تحبوا بزاف. حنا انا وحده نحب نتبع الروتين اكثر من الطياب، يعني كيما يقول لك نستفادوا، كاين des astuces، كاين ديكور، كاين صوالح بزاف نستفادوا منهم من يعني فيديوهات تاع الروتينات. هنايا البنات شوفوا رحت فورت الزروديه واش عندك خضرة اللي تضيفيها مع اللحم، زروديه، لوبيا موجتو، جلبانه، القرعة، واش عندك تفوريها ومن بعد تعاودي تقليها بشوية تاع الزبدة. مع زدت انايا هنا البطاطا مقلية، ما حبيتش نفورها parce que الدراري ما يحبوهاش مفوره. هذا هو الطبق النهائي، شوفوا كيفاش جا يشهي، شباب تاني موالم، خاصة في الصيف تحبي ديري حتى للضياف ولا، يعني ما شاء الله. نقول لكم البنات يعطيكم الصحة اللي شاركتوني الفرحة، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم الى فيديو اخر.